يا برون العيون يا أمي. يا ماما يا خيي على هالضحكة. هلا جاي بيك عوكر الصبح ليجي. تبرني منعتذر منك أخرناك أخرناك لتروح لحضن السيدة الزهراء يا عمري. أخرناك نعتذر منها نحنا كل الاعتذار من حبيبة قلب السيدة الزهراء. أخواتك يا من يا حبيبي وعد مني مثل ما قلت لك يا أمي أنت بدك تكون البطل. لبيك يا زينب لبيك يا زينب قلت لبيك يا زينب يا حالي بطل أنت بطل إيه يا بطل بطل كنت المعاكي والله قلت لبيك يا زينب قلت يا عمر الماما لها مش حبيبتها قلت لبيك يا زينب أنا كنت عم صلي هلا صليت صليت شو هالصبر من إيران اجتني الرسالة من إيران اجت عم رد علي اللي ما بحجة أراني وقال لي شو قلت عن السيدة زينب وشو هالأمة أنا مقصر لأمي أنا موفي عمي بس نمشي محمد ومحسن زيادة أمنا كانوا عليهم مع قلبي مع قلبي ليش مش عم تدعم الدعم الدعم يقولوا مش مسانحين عم حب أهل البيت تنزل دعمتكم بس فقط سمعت يا عمري سيادة عمري سيادة عمري يا علي يا علي انت يا حبيب روحي انت قطعة قلبي انت أنا كتير مبسوطة فيك مفتخرة فيك رفعت راسي يا ماما رفعت راسي يا عمر الماما انت يا عمر الماما انت بعد معي 5 دولار حبيب قلبي ريح ادمع العين بطل علي خبرونا يا علي شمال شو كنت عم تعمل يا علي والله خبرونا بطل يا عمي يا عمي يا عمي بس انا حسيت بوجع بطل الصبح حاسي بوجع حياة عمري يا عمي حسيت بوجع يا حبيب روحي انت انت بغالي بغير بغير علي لك لك امي بدي اشوف عم دمع انا ما رح دمع اقول بقى